يلهج نهارا وليلا فيكون كالشغرة المغروسة على مجار المياه التي تعطي سمرها في حينه وورقها لا ينتسر وكل ما يصنعه ينجح فيه ليسوا كذلك المنافقون ليسوا كذلك لكنهم كالهباء الذي تزريه الريح عن وجه الأرض فلهذا لا يقوم المنافقون في الدينونة ولا الخطاط في مجمع صدقين لأن الرب يعرف طريق الأبرار أما طريق المنافقين فتوبى أهللويا لماذا ارتجت الأمام وتفكرت الشعوب بالباطل قام ملوكا الأرض وتأمر الرؤساء معان على الرب وعلى مسيحه قائلين لنقطع أغلى لهما ولنطرع عن ناديرهما الساكن في السماوات يضحكوا بهم والرب يستازئوا بهم حنائزين يكلمهم بغضبه وبعجزه يرجفهم أنا أقمته ملكا على سهيون جبلي كدسه لأكرز بأمر الرؤم الرب قال لي أنت ابني وأنا اليوم ولدتك اسألني فأعطيك الأمم مراسك وسلطانك في أقطار الأرض لترعاهم بقديب من حديد ومثل آنية الفخار تصحاكهم فالآن أيها الملوك فهموا تأدبوا يا جميع قضاة الأرض أعبدوا الرب بخشيتين وهللوا له برعدتين إلزموا الأدب لأن لا يغضب الرب فتضل عن طريق الحق عندما يتكض غضبه بسرعة طوبة لجميع المتاكنين عليه أذنوا يا رب لماذا كسر الذين يحزنونني كسيرون كاموا علي كسيرون يقولون لنفسي ليس له خلاص بإله أنت يا رب أنت ناصري مجدي ورافع رأسي بصوتي إلى الرب صرخت فاستجاب لي من جبلي كدسه أنا اتقعت ونمت ثم استيقظت لأن الرب ناصري فلا أخاف من ربوات الجموع المحيط نبي القائمين علي كم يا رب خلصني يا إلهي لأنك ضربت كل من يعاديني باطلا أسنان الخطى سحقتها للرب خلاص وعلى شعبه براكة أولوية أولوية إذا دعوت استجبت لي يا إله بري في الشدة فرقت عني طرأ أف علي يا رب وإسمع صلاتي يا بني البشر حتى متى تسكل كلوبكم لماذا تحبون الباطل وتبتغون الكذب أعلم أن الرب قد جعل صفيه عجبا الرب يستجيب لي إذ ما صرخت إليه اغضبوا ولا تخطئوا الذي تكلونه في قلوبكم اندموا عليه في مضاجعكم ازبحوا زبيحة البر وتوكلوا على الر كسيرون يكلون من يرينا الخيران قد أضاء علينا نور وجهك يا رب أعطيت سرورا لقلبي أو فرا من الذين قصرت همتتهم وخمرهم وزيتهم فبالسلام أبتجعوا أيضا وأناموا لأنك أنت وحدك يا رب أسكنتني على الرجاء آه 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 ليل أعطيته أنت رب لك لمات واسمع صراخي اسغي إلى صوت البطي يا ملكي وإلهي لأني إليك يا رب بالغدات تسمع صوتي وبالغدات أكيف أمامك وتراني لأنك إله لا تشاء الإسم ولا يساكنك من يصنع الشر ولا يسكت مخالف النموس أمام عينيك يا رب أبغطى جميع فعلي الإسم وتهلك كل الناطقين بالكزيم رجل الدماء والغاج يرزي له الرم أما أنا فبكسرتي رحمتك أدخلوا بيتك وأسجدوا قدامه هيكل قدسك بمخافتك اهدني يا رب ببرك من أجل أعدائي سهل أمامي طريقك لأن ليس في أفواههم سدكون باطل هو قلبهم حنجرتهم قبر مفتوح وبألسنتهم قد غشوا فدنهم يا الله وليسكتوا من جميع مؤامراتهم وككسرت نفاقهم أستاصلهم لأنهم قد أغضبوك يا رب وليفرحوا جميع المتاكلين عليك إلى الأباد يصرون وتحل فيهم ويفتخر بك كل الذين يحبون اسمك لأنك أنت بركت الصديق يا رب كما بترسل مصراتي كالالتنا يا رب يا رب لا تبكدني بغضبك ولا تؤدبني بسخطات ارحمني يا رب فإني ضعيف اشفيني يا رب فإن عظامي قد اضطربت ونفسي قد اتزعجت جدا وأنت يا رب فإلى متى عد ونجي نفسي وأحيني من أجل رحمتك لأنه ليس في الموت من يذكر ولا في الجحيم من يعترف لك يا رب تعبت في تنهدي وعوم كل ليلى سريري وبدموعي أبل فراشي تعكرت من الغضب عيناي شاخته من سائر أعدائي ابعدوا عني يا جميعا فعلي الاسمي لأن الرب قد سمع صوت بكائي الرب سمع تضرعي الرب لصلاتي قبل فليغسى وليبطرب جدا جميعا أعدائي وليرتدوا إلى ورائهم بالخزية سريعا جدا أهل يا جميعا يا جميعا يا جميعا أيها رب ربنا ما أعجب اسمك في الأرض كلها لأنه قد ارتفع عزام جلالك فوق السماوات من أفواه الأطفال والرضعاني هيأت سبحان من أجل أعدائك لتسكت عدوان ومنطقما لأني أرى السماوات أعمال أصابعك القمر والنجوم أنت أسستها من هو الإنسان حتى تذكره أو ابن الإنسان حتى تفتقده أنقصته قليلا عن الملائكة بالمجد والقرامة توقته وعلى أعمال يديك أقمته كل شيء أغضعت تحت قدميه الغنم والبقر جميعا وأيضا بهائم الحبل وطيور السماء وأسماك البحر السالكة في البحار أيها الرب ربنا ما أعجب اسمك في الأرض كلها آآ آآ أني نوم خلصني يا رب فإن البارة قد فنى وقد كلت الأمانة من بني البشر تكلم كل واحد مع قريبي بالأبطيل شفاه غاشة في قلوبهم وبقلوبهم تخاطبوا يستاصل الرب جميع الشفاه الغاشة واللسان الناطق بالعزائم الذين قالوا نعظم ألسنتنا شفاهنا معنا فمن هو رب علينا من أجل شقاء المساكين وتنهدى البائسين الآن أقوم يقول الرب أصنع الخلاص على نيتان كلام الرب كلام النكي فدتون محمات مجربة في الأرض قد صفيات سبعات أضعاف وأنت يا رب تنجينا وتحفظنا من هذا الجيل وإلى الظهر المنافقون حولنا يمشون مثل ارتفاعك أكسرت أعمار من الباليهي بل الباشا آه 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 إلى متى يا رب تنساني إلى الإنكضاء حتى متى تصرف وجوك عني إلى متى أردد هذه المشورات في نفسي وهذه الأوجاع في قلب النهار كله إلى متى يرتفع عدوي علي انظر واستجب لي يا ربي وإلهي أنير عيني لألا أنا ما نوم الموت لألا يقول عدوي إني قد قويت عليه الذين يحزنونني يتهللون إن أنا زللت أما أنا فعلى رحمتك توكلت يبتهج قلبي بخلاصك أسبح الرب المحسين إلي وأردل لإسم الرب العالي يا رب من يسكن في مسكنك ومن يحل في جبلي كدسة السالك بلعب في الطريق الفاعل البر والمتكلم بالحق في قلبه الذي لا يغش بلسانه ولا يصنع بقريبه سوء ولا يقبل عارا على جرانه فاعل الشر مرزول أمامه ويمجد الذين يتقون الرام الذي يحلف لقريبه ولا يخضر به ولا يعطي فضته بالرباء ولا يقبل الرشوة على الأبرياء الذي يصنع هذا لا يتزعزع إلى الأباء أهللويا احفظني يا رب فإني عليك توكلت قلت للرب أنت ربي ولا تحتاجوا إلى صلاحي أظهر عجائب لكدسيه الذين في أرضه وصنع فيهم كل مشيئاته قصرات أمراضهم الذين أسرعوا وراء إله آخر لا أجمع مجامعهم من الدماء ولا أذكر أسماءهم بشافتي بشافتي الرب ونصيب بشافتي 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 وأيضا جسدي بشافتي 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 قد عرفتني سبول الحياة تملأني فرحا مع وجهك البهجة البهجة في يمينك إلى الإنكدى آه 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 لا تسمعوا أصواتهم في كل الأرض خرج منطقهم وعلى أقسى المسكونا بلغات أقوالهم جعل في الشمس مظلطه وهي مثل العريس الخارج من خدره يتهلل مثل القبار الذي يسرع في طريقه من أقسى السماء خروجها ومنتهاها إلى أقسى السماء ولا شيء يختفي من حرارتها نموس الرب بلعب يرد النفوس شهادة الرب صادقة تعلم لطفان فرائد الرب مستقيمة تفرح القلب وصية الرب مضيئة نير العينين تفرح القلب تفرح القلب تفرح القلب تفرح القلب تفرح القلب من الخطايا المستتراء يا رب طهرني ومن الغرباء احفاظ عبدك حتى لا يتسلطون علي حينئة حينئذ أكون بلعب وأتنقى من خطيطين عظيمة وتكون جميع أقوال فمي وفكر قلبي مردية أمامك في كل حين يا رب أنت معيني ومخلصي إليك يا رب رفعت نفسي يا إلهي عليك توكلت فلا تغزني إلى الأباد ولا تشمتوا بي أعدائي ابعدوا عني يا جميعا الذين يصنعون الاسم باطلا اظهر لي يا رب تركك وعلمني سبولك اهدني إلى عدلك وعلمني لأنك أنت هو الله مخلصي وإياك انتظرت النار كله أذكر يا رب رأفتك ومرحماك لأنها سابتتون منزال أزال خطايا شبابي وجهلاتي لا تذكر كرحمتك أذكرني أنت من أجل صلاحك يا رب يا رب الرب صالحون ومستقيمون لذلك يرشد الذين يخطئون في الطريق يهدي الودعاء في الحكم يعلم الودعاء تركه جميعا ترك الرب رحمة وحق وحق لحافظي عهده وشهاداته من أجل اسمك يا رب اغفر لي خطيتي لأنها كثيرة من هو الإنسان الخائف الرام يرشده في الطريق التي ارتضاها نفسه في الخيرات تذبط ونسله يا رسول الرب عز لخائفه وإسم الرب لأطقيائه ولهم يعلن عهده عينايا تنظراني إلى الرب في كل حين لأنه يكتزب من الفخار بلي تنظر إلي وارحمني لأني ابن وحيد وفقير أنا أحزان قلبي قد قصرات أخرجني من شدائدي أنظر إلى زلّي وتعبي واغفر لي جميع خطاياي أنظر إلى أعدائي فإنهم فإنهم قد قصروا وأبغضوني ظلمان إحفاظ نفسي ونجني لا أغزى لأني عليك توكلت الذين لشر فيهم والمستاكمون لصقوا بي لأني لأني انتظرت يا رب يا الله انكذ إسرائيل من جميع شدائد رب يا رب نوري وخلاصي ممن أخاف الرب حسن حياتي ممن أجزاع عندما يقترب الأشرار مني ليأكلوا لحبي مضايكي وأعدائي عصروا وساقطوا إن يحارب لجيش فلن يخاف كلبي وإن قام علي كتال ففي هذا أنا أطمئن واحدة سألت من الرب وإياها ألتمسوا أن أسكن في بيت الرب كل أيام حياتي لكي أنظر صنعيم الرب وأطف الرسول في هيكله المقدس لأنه أخفاني في خيمتي في يوم شدتي سطرني بستري مظلته وعلى صخرتين رفعني والآن هو زا قد رفع رأسي على أعدائي طفت وزبحت في مظلتي زبيحة تليلي أسبح وأرتل للرب استمع يا رب صوتي الذي به دعوتك ارحمني واستجب لي موضع غير مسلوك ومكان بلا ماء هكذا زهرت لك في القدس لأراك وتاك ومجداك لأن رحمتك أفضل من الحياة شفتايا تسبحانك لذلك أباركك في حياتي وبإسمك أرفع يدي فتشبع نفسي كما من شحمين وداسمين بشفاه الابتهاج نبارك اسمك يا رب كنت أذكرك على فراشي وفي أوقات الأصحار كنت أردل لك لأنك سرط لي عونان وبزلي جناحيك أبتهج كنت تاهجوا التحقت نفسي وراءك ويمينك عطادتني أما الذين طلبوا نفسي للهلاك فيدخلون ويدفعونا إلى أسافل الأرض ويدفعونا إلى يد السيف ويكونون أنصبط للسعالم أما الملك فيفرح أعوض الله ويفتخر كل من يحلف به لأن أفواه المتكلمين بالظلم تسد الليلويا ليترى أف الله علينا ويباركنا وليزهر وجه علينا ويرحمنا لتعرفوا في الأرض طريقك وفي جميع الأمام خلاصة فلتعترفوا لك الشعوب يا الله فلتعترفوا لك الشعوب كلها لتفرح الأمام وتبتهج لأنك تحكم لأنك تحكم في الشعوب بالاستقامة وتهدي الأمام في الأرض فلتعترفوا لك الشعوب يا الله فلتعترفوا لك الشعوب جميعا الأرض أعطيت سمرتها فليباركنا الله إلى هنا ليباركنا الله فلتخشاه جميعا أكتر الأرض أهل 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 لع rêل ليغزى وليغجل طالب نفسي وليرتدو إلى خلف ويغجل الذين يبتغونا ليشر وليرجع بالخزية سريعا القائلون لي نعمان نعمان وليبدهجوا ويفرحوا بك جميع الذين يلتمسونك وليكون في كل حين محب خلاصا فليتعظم الرب وأما أنا فمسكين وفكير اللهم ما أعني أنت معيني ومخلصي يا رب فلا تبطي أليلويا سبحوا الرب أيها الفتيان سبحوا اسم الرب ليكون اسم الرب مباركان من الآن وإلى الأبان من مشارك الشمس إلى مغاربها باركوا اسم الرب الرب عال على كل الأمام فوق السموات مجده من مثل الرب إلهنا الساكن في الأعالي النظر إلى المتوادعين في السماء وعلى الأرض المقيمة المسكينة من الترام الرافع البائسة من المزبلة لكي يجلسه مع رؤساء شعبي الرب يرعاني فلا يعوزني شيء في مراع خضر يسكن لي إلى ماء الراحة يوردني يرد نفسي يهدني إلى سبل البر من أجل اسمه إن سلكت في وسط زلال الموت فلا أخاف شراً لأنك أنت معي عصاك وعكازك ما يعزيانني هيا تقدمي مئدة تجاه مضايكية مسحت بالزيت رأسي وكساك رودني بكوة ورحمتك تدركني جميع أيام حياتي ومسكني في بيت الرب إلى مدى الأيام أهلي لويا للرب الأرض وملؤها المسكونة وجميع الساكنين فيها هو على البحار أسسا وعلى الأنهار هيا من يصعد إلى جبل الرب أو من يقوم فيه موضع كدسه الطاهر اليديني النقل قال الذي لم يحمل نفسه إلى الباطن ولم يحلفوا بالغشي هذا ينال بركتان من الرب ورحمتان من الله مخلصه هذا هو جيل الذين يطلبون الرب ويبتعون وجه إله يعقوب ارفعوا أيها الرؤسة أبوابكم وارتفعوا أيها الأبواب الدهرية فيدخلوا ملك الماء من هو هذا ملك الماء الرب العزيز القدير الرب القوي في الحروم ارفعوا أيها الرؤسة أبوابكم وارتفعوا أيها الأبواب الدهرية فيدخل ملك الماء من هو هذا ملك الماء رب القوات هذا هو ملك الماء أهلي دويا أحكمني يا رب فإني بدعتي سلكت وعلى الرب توكلت فلا أضعف اختبرني يا رب وجربني نقي قلبي وكليتي لأن رحمتك أمام عيني وقد ارتضيت بحقك لم أجلس مع محفل باطل ومع مخالف النموسى لم أدخل أبغط مجمع الأشرار ومع المنافكين لم أجلس اغسل يدي بالنقاوة وأطوف بمسبحك يا رب لأسمع صوت تسبيحك وأنتك بجميع عجائبك يا رب إني أحببت جمال بيتك وموضعي مسكن مجدك فلا تهلك مع المنافكين نفسي ولا مع رجال الدماء حياتي اللذين في أيديهما الاسم ويمينهم امتلقات رشوة أما أنا فبدعتي سلكت انكزني وارحمني لأن رجلي وقفات في الاستقامة في الجمعات أباركك يا رب اهل لMar قدموا لرب يا أبناء الله قدموا لرب أبناء الكباش قدموا للرب مجدا وكرمتان قدموا للرب مجدا لإسمه وأزبدوا للرب في دار كدسه صوت الرب على المياه إله المجدي أرعان الرب على المياه الكثير صوت الرب بكوة صوت الرب بجلال عظيم صوت الرب يحطم الأرز الرب يكسر أرز لبنان ويسحقها مثل عجل لبنان وسربون مثل ابن وحيد القرن صوت الرب يكتع لهيب النار صوت الرب يزلزل الكفر الرب يزلزل برية قدش صوت الرب يولد الأيائل ويكشف الغباد وفي هيكل المقدس كل واحد ينطق بالمال الرب يسكن في الطفال الرب يجلس ملكا إلى الأبان الرب يعطي شعبه كوة الرب يبارك شعبه بسلام أهل للويا أعظمك يا رب لأنك احتضنتني ولم تشمت بأعدائي أيها الرب إلهي صرخت إليك فشفيتني يا رب أسعدت من الجحيم نفسي وخلصتني من الهابطينا في الجبة ردلوا للرب يا جميع كدسي واعترفوا لذكري كدسي لأن صخطان في غضبه وحياتهم في رضاهي في العشا يحل البكاء وفي الصباح الصرور أنا كنت في نعيمي لا أتزعزع إلى الدهري يا رب بمصرتك أعطيت جمالي كوة صرفت وجوك عني فصرتك عليك يا رب أصرخ وإلى إلهي أتضرعوه أن يتو منفعة من دمي إذا هبطت إلى الجحيم هل يعترف لك التراب أو يخبروا بحقك سمع الرب فرحمني الرب صار لي عونان حولت نوحي إلى فرح لي مزقت مسحي ومنطقتني سرورا لكي ترتل لك نفسي ولا يحزن قلبي أيها الرب إلهي إلى الأباء أعترف لك أبارك أبارك الرب في كل حين وفي كل وقت تسبحته في فمي بالرب تفتخر نفسي يسمعونه دعاء ويفرحون عظموا الرب معي والنرفعنا اسمه معا طلبت إلى الرب فاستجاب لي ومن جميع مخاوفي نجاني تقدموا إليه واستنيره ووجوهكم لا تغزى هذا المسكين صرخ فاستمعه الرام ومن جميع دقاته خلصه يعسكر ملاك الرب حول كل خائفه وينجيهم زوقوا وأنظروا ما أطيب الرام طوبى للإنسان المتكل عليه اتقوا الرب يا جميع قدسيه فإن الذين يطقونه لا يعوزهم شيء الأغنياء افتقروا وجاعوا أما الذين يبتغون الرب فلا يعوزهم أي خير هلما أيها البنون استمعوا لي فأعلمكم مخافة الرام من هو الإنسان الذي يهوى الحياة ويحب أن يرى أياما صالحة سن لسانك عن الشر وشفتيك عن النطق بالغش هد عن الشر وإصنع الخير أطلبي السلامة واتبعها فإن عيني الرب على الصدكين وأذنيه مزيتان إلات البطيم واجه الرب ضد صانع الشر ليمحوا من الأرض ذكرهم أصدقوا نصرهم والرب استجاب لهم ومن جميع شدائدهم نجاهم قريب هو الرب من منصحكي القلب ويخلص المتواضعين بالروح كثيرتون يا أحزان الصدكين ومن جميعها ينجيهم الرام يحفظ الرب جميع عظامهم وواحدة منها لا تنكسر يموت الخطى بشرهم ومبغض الصديق يندمون الرب ينكس نفوس عبيده ولا يندم جميع المتاكنين عليه يندمون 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 ويجعله في الأرض مغبوطاً ولا يسلمه لأيدي أعدائه الرب يعينه على سرير وجعه إنك رتبت مطبعه كله في مرضي أنا قلت يا رب ارحمني إش في نفسي لأني قد أخطعت إليك يا رب أعدائي تقول علي شر متى يموت ويباد اسمه الذي دخل ليراني كان يتكلم بالرياء وقلبه يطمر له شر ثم كان يخرج خارجان ويتكلموا علي تهمس علي جميع أعدائي وتشاور علي بالسوء وكلاماً مخالفاً للنموسي رتبوا علي قالوا ألا يعود الراكضة أن يقوم حتى إنسان سلامتي الذي وصلت به الذي أكل خبزي رفع علي عقبه وأنت يا رب ارحمني وأكمني فأجازيهم بهذا علمت إنك هويتني لأن عدوي لن يصر بي أما أنا فمن أجل دعتي قبلتني وأنت يا رب ارحمني وأقمني وأقمني فأجازيهم بهذا علمت إنك هويتني لأن عدوي لن يصر بي أما أنا فمن أجل دعتي قبلتني وسبتني أماما إلى الأباء أهل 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 من أمت غير بارة ومن إنسان ظالم وغاش نجني لأنك أنت هو إلهي وقوتي لماذا أقصيتني ولماذا أسلك كئيبا من مضايقات عدوي أرسل نورك وحقك فإنهما يهديانني ويصعدانني إلى جبلك المقدس وإلى مسكنك فأدخلوا إلى مسبح الله تجاه وبه الله الذي يفرح شبابي أعترف لك بالكسار يا الله إلهي لماذا أنت حزينة يا نفسي ولماذا تزعجيني توكلي على الله فإني أعترف له خلاص وجهي هو إلهي إلهي أهلي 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 فاضى قلبي بكلام صالح إني أغبر الملكة بأفعالي لساني قلم كاتب ماهر إنك أبرع جمالا من بني البشر وقد انسكبت النعمة على شفتيك فلذلك باركك الله إلى الدهرين تقلال سيفك على فغزك أيها القوي جلالك وجمالك استله وإنجاح ووملوم من أجل الحق والدعة والعدل وتهديك بالعجب يمينك نبولاك مسنونة في قلب أعداء الملك أيها القبار الشعوب تحتك يسقطون كرسيك يا الله إلى دهر الظهور قضي بالاستقامة هو قضي بملكك لأنك أحببت البر وأبغطت قول اسمي من أجل هذا ما سحق الله إلك بزيت البهجة أفضل من رفقائك المر والميعة والسليخة طيبا سيابك من قصور العاج التي أبهجتا بنات الملوك في تكريمك قامته الملكة عن يمينك مجتملة بسوب موشى بالزهاب مزينة بأنواع كثيرة اسمعي يا ابنتي وأنظري وأمين سمعك وإنسي شعبك وبيت أبيك فإن الملك قد اشتا حسنك لأنه هو ربك وله تسجدين وله تسجد بنات صورا بالهدايا ويترق وجه أغنياء شعب الأرض كل مجد ابنتي الملك من داخل مشتملتان بأطراف موشات بالزهاب مزينة بأشكال كثيرة تدخل إلى الملك عزارة في إسرها جميع قارباتها إليه يقدمنا يبلغنا بفرح وابتهاج يدخلنا إليك للملك ويكون لك أبناء عوضان عن أباءك تقيمهم رؤساء على سائر الأرض ويذكرون اسمك جيلا بعد جيل من أجل ذلك تعترف لك الشعوب يا الله الله إلى الدهر وإلى دهر دهور كلها آه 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 آ فلع لكن ون الزن الله آه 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 التي أصابتنا جدا لذلك لا نخشى إذا تزعزعت الأرض وإن قلبت الجبال إلى قلب البحار تعج المياه وتجيشه وتتزعزع الجبال بعزته مجال الأنهار تفرح مدينة الله لقد قدس العلي مسكنه والله في وسطها فلن تتزعزع يعين الله وجهها اضطربات الأمم وماجة الممالك أبد صوته فتزلزلات الأرض الرب إله الكوات معنا ناصرنا هو إله يعقوب ألموا فأنظروا أعمال الرب التي جعلها آيات على الأرض الذي ينزع الحروب من أقاس الأرض يسحكوا قيسهم ويكسروا سلاحهم ويحرقوا أطراصهم بالنار سابروا وأعلموا إني أنا هو الله أرتفع بين الأمم وتعالى في الأرض الرب إله الكوات معنا ناصرنا إله يعقوب هللون الله بصوت الإبتهاك لأن الرب عال ومرؤوب ملك كبير على كافة الأرض أغضع الشعوب لنا والأمام تحت أقدامنا اختارنا مراسا له جمال يعقوب الذي أحبه صعد الله بتهليل والرب بصوت البوك ردلوا لإلهنا ردلوا ردلوا لملكنا ردلوا لأن الرب هو ملك الأرض كلها ردلوا بفهم لأن الرب قد ملك على جميع الأمام الله جلس على كرسي المقدس رؤساء الشعوب اجتمعوا مع إله إبراهيم لأن أعزاء الله قد ارتفعوا في الأرض جدا اللهم بإسمه خلصني وبقوتك أحكم لي استمع يا الله صلاتي وأنصيت إلى كلام فمي فإن الغرباء قد قاموا علي والأب يا أطلبوا نفسي لم يجعلوا الله أمامهم هو زل الله عوني والرب ناصر نفسي يرد الشرور على أعدائي بحقك أستصلهم فأسبحوا لك ضائعا وأعترفوا لإسمك يا رب فإنه صالحون لأنك من جميع الشدائدة نجيتني وبأعدائي نظرت عينا ارحمني يا الله ارحمني فإنه عليك توكلت نفسي وبزل جناحيك اعتصم الى ان يعبر الاسم اصرخ الى الله العلي الاله المحسن الي ارسل من السماء فخلصني واجعل العارة على الذين يضطهدونني ارسل الله رحمته وحقه وخلص نفسي من بين الاشبال ازنمتوا مطاربا اسنان ابناء البشر سلاح وسهام ولسانهم سيف مرهف اللهم ارتفعوا على السموات وليرتفع مجدك على سائر الام نصبوا لرجلي فخاخا احمنوا نفسي حفروا قدام وجهي حفرتين فساقطوا فيها مستعد قلبي يا الله مستعد قلبي اصبحوا واردلوا في تمجيدي استيكز يا مكدي استيكز ايها المزمار والكسار انا استيكز مبكرا اعترف لك في الشعوب يا رب واردلوا لك في الامام لان رحمتك قد عظمت الى السموات وإلى السحابي عدلك اللهم ارتفع على السموات وليرتفع مجدك على سائر الارض اهدلوا استمع يا الله صلاتي وايسغي إلى تلبطي من أقاس الأرض صرخت إليك عندما ضبر قلبي على الصخرتي رفعتني وأرشدتني سرت رجائي وبرجا حسينا في وجه العدو فأسكن في مسكنك إلى الظهري وأستظل بستريجنا حيكا لأنك أنت يا الله استمعت صلاتي أعطيت مراسا لخائفي إسمك تزيد الملك أياما على أيامه وسنينا على سنيه إلى جيل فجيل ويدوم إلى الأباد قدام الله رحمتك وحقك يحفظناه هكذا أرتل لإسمك إلى دهر الظهور لآفي نظوري يوما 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 أهل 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 تشبع نفسي كماء من شحمين وداسمين بشفاه الإبتهاج نبارك اسمك يا رب كنت أذكرك على فراشي وفي أوقات الأسحار كنت أرتل لك لأنك سرت لي عونا وبزل جناحيك أبتهج التحقت نفسي وراءك ويمينك عددتني أما الذين طلبوا نفسي للهلاك فيدخلونا في أسافل الأرض ويدفعونا إلى يد السيفي ويكونونا أنصبط للسعال أما الملك فيفرح بالله ويفتخر كل من يحلف به لأن أفواه المتكلمين بالظلم تسدهم أليلويا ليترى أفل علينا ويباركنا وليظهر وجه علينا ويرحمنا لتعرفوا في الأرض طريقة وفي جميع الأمام خلاصة فلتعترفوا لك الشعوب يا الله فلتعترفوا لك الشعوب كلها الأمام تفرح وتبتهي لأنك تحكم في الشعوب بالإستقامة وتهدي الأمام في الأرض فلتعترفوا لك الشعوب يا الله فلتعترفوا لك الشعوب جميعا الأرض أعطات سمرتها فليباركنا الله إلى هنا ليباركنا الله فلتخشاه جميعا أكتر الأرض اللهم التفيت إلى معونتي يا رب أسرع وأعيني ليخزى وليغجل طالب نفسي وليرتد إلى خلفين ويغجل الذين يبتغون ليشار وليرجع بالخزية سريعا القائلين لي نعمان نعمان وليبتهجوا بك جميع الذين ينتمسون وليكون في كل حين محب خلاصا فليتعزموا الرب وأما أنا فمسكين وفقير اللهم ما عندي أنت معيني ومخلصي يا رب فلا تبطي اللهم يا رب مساكناك محبوبة